صباح النور عليكم. هاد la question كتجيني دائما وغنزيد نعاود نجاوب عليها. بحكم التجربة ديالنا القليلة في هاد les marchés immobiliers، ال marché marocain il est très très spécial. علاش؟ اول حاجة وهو ان المغاربة en général عزيز عليهم الحجر، ما تي investiوش بزاف في la bourse، في ال private equity ولا في ال bonds ولا في les ETF. عزيز عليهم الحجر الحجر الحجر. وثاني حاجة مهمة هي كأن ال marché فيه الكاش بزاف، فيه بزاف ديال الكاش. يعني ماشي marché كامل فيه غير des crédits des crédits، وحتى les banques marocaines sont très très exigeants لمن كيعطيو les crédits. donc هاد les paramètres خليو ان العقار solide. وهاد ثالث حاجة هو ان ال foncier مازال رخيص في المغرب، لان c'est un pays en pleine croissance، فيه stabilité monétaire. donc هادشي اللي خاصك تعرف و investir وخليك على القرص.